إنما المؤمنون الذين لهم 5 صفات: إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. افحص قلبك، كيف أنت إذا ذكر الله؟ هل ترتعد في رأسك وتخاف من ربك؟ إذا قيل لك اتق الله. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون أي يعتمدون. الذين يقيمون الصلاة. وفي الإقامة معنى غير معنى الأداء، لأن بعض الناس يقول أنا أصلي فين؟ قال أصلي في البيت. ما أقمت الصلاة ولو صليت في البيت. إقامة الصلاة هو الإتيان بها كما أراد الله. ومما رزقناهم ينفقون. وفي هذا إشارة إلى أنك ما تنفق من حقك أنت أصلا، لأن الله يقول مما رزقناهم، أعط ربي من حقه. ثم قال أولئك هم المؤمنون